شلون الحجي؟ الحمد لله زين. شلون امورك؟ زين. مو باردة عليك؟ والله لا. شلون؟ هاي شكلك بردانة يعني. شوية. الحمد لله. هاي منطقة بكركوك؟ ثاني واحد. يا منطقة بكركوك هاي؟ والله ما ادري. وين ساكن؟ نجيبها من هناك وما ادري وين مصنوعة يعني. الساعة بيش هسه؟ الساعة والله ما ادري. هسه بالتسعة بالليل، ايش عجب ما راجع لحد الآن؟ اخذت هاي ذبيحة واروح. اعطيني اياها. مين نازحين؟ من حديقة. ايه؟ من السبحانية. سبحانية حديثة. ايه. يدري بيك سليم الجبوري هسه انت هنا؟ ما اعرف من سليم الجبوري. ليش ما تعرف من سليم الجبوري؟ والله كردي عربي لا شنو؟ وكردي لا عربي لا تركماني. مو انت من الانبار شلون ما تعرفه؟ المن تعرف بعد من السياسيين؟ ولا واحد. ليش؟ صالح المطلق؟ كلهم ما اعرفه. علاوي؟ لا. حافظ الانبار؟ ما يدرون بيك انت هنا. استلمتوا المليون مال النازحين؟ لا. بالله عليك. اي والله. ليش؟ ما ادري. يلا روح بالسلامة، ما اريد اخرك حبيبي. الله يسلمك. محروس والله. تحياتي.